ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا آمين والجبال أوتادا آمين وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا آمين وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا آمين وبنينا فوقكم سبعا شدادا آمين وجعلنا سراجا وهاجا آمين وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا آمين لنخرج به حبا ونباتا آمين وجنات ألفافا آمين إن يوم فصل كان ميقاتا آمين يوم ينفخ في صور فتأتون أفواجا آمين صدق الله العظيم شكرا لك جزاك